عين تسعل من كل مكان وتراقبني. راقب يا سيد راقب. هل أنزل سحاب التاريخ لتعرف صدق مواطنتي؟ راقب يا سيد راقب. هل أنزل سحاب التاريخ لتعرف صدق مواطنتي؟ لكن البرد شنيع وسعالك لا ينفك، وأطلقت الصفارات وأطفئت الأضواء. العرب الأعراب من البحر إلى البحر بخير، وسجون ممتعة. إسرائيل ترش علينا ماء الورد وأنت تراقبني. إسرائيل ترش علينا ماء الورد وأنت تراقبني. مبسوط لا شك، أنا والله كذلك. اكتب ما شئت بما شئت لمن شئت، ولكن وجهك للحائط أرجوك. ليس لشيء تشكيلة وجهك لا تعجبني. تشكيلة وجهك لا تعجبني. عفوك، لا أقصد جرحك في شيء، هل ظل هنالك ما يجرح؟ ولكن خطأ في خطأ وجهك. يا رب لماذا الأخطاء؟ أنت مصر يا سيد أن تزعجني. هل أذيتك؟ هل جرحت مرتبك الشهرية؟ إذا كنت بهذا التقرير توفر خبزا لعيالك سوف يشبون حراما. إذا كنت بهذا التقرير توفر خبزا لعيالك سوف يشبون حراما. أو كنت تريد شراء حذاء بدلا مما أنت تهرأت؟ فأنت وتقريرك والراتب يا دوب حذاء. بؤساء الحانة ناموا. سامحني أنصرف الآن، فؤادي مملوء بالخمر وبالحزن، وبي شوق أتمرغ كالمهر البري برمل بلادي، أستنشق رائحة البطيخ. سامحني إن كنت أسأت فما قصدي والله، ولكن نطق القلب. وأعشق أن ألقاك غدا في الحانة إنسانا تقدر يا سيد إن أنت تشاء. والآن أغادر والحانة كالعمر ترافقني، أتلذذ بالمطر الفضي وعمق فراغ الشارع، أحتك بأبواب الناس كقط فقد المأوى، وأصفر خشية أن يستيقظ في الأمس ويرتاب. مولاي لقد نام ملوك الأرض وغلقت الأبواب، وما زالت بعض مطاعم آخر ساعات الليل هنا وهناك، وفي حاوية الزبل وبين الأوساخ كتاب. أحنو وأمد يدي يمد يديه إلي، ونبكي مما أهملنا الأحباب. أمد يدي يمد يديه إلي، ونبكي مما أهملنا الأحباب. أسمع طفلا يذهو، أسمع طفلا يذهو في المهدي. أسمع طفلا يذهو في المهدي، وأسمعه يغفو. يا رب يشب له وطن فأنا عشت بلا وطن في حاوية الغربة. سيدتي نرجع للعشق، جميع الشرفاء بهذه الأمة أغراب.
شباكك ما زال بزخرفه الشامي يزقزق. إن مر حزين آخر ساعات الليل وقال مساء الخير، يقول له الشباك صباح الخير لقد طلع الفجر. وبغداد الآن تقوم من النوم بلا ثوب تمسح بالطلع مفاتنها، تدخل عند الله وتخرج بالشمس وبالشاي البصري الموجع بالنعناع. شباكك سيدتي في الشام وشباكي يا بغداد، وبين الاثنين من التاريخ إلى المستقبل حب وعتاب. شباكك سيدتي في الشام وشباك يا بغداد، وبين الاثنين من التاريخ إلى المستقبل حب وعتاب. صادفني السيد ثانية، يا الله أليس ينام؟ صادفني السيد ثانية، يا الله أليس ينام؟ أمكتوب في الشام علي وفي بغداد؟ صادفني السيد ثانية، يا الله أليس ينام؟ أمكتوب في الشام علي وفي بغداد؟ ولا يكتأ في كل المدن العربية يكتب فيا، بعصت حكومات الذل. حكومات الذل ويغتاب. وتبسم صبح الله، أسير على غير هدى، أغمض عيني علي ولم ألق سوى العودة للحانة ثانية، فالوحدة قاتلة والقلب يباب. ووجدت السيد قد نسي التقرير على طاولة الخمر، مسحت حذائي بالتقرير. وجدت السيد قد نسي التقرير على طاولة الخمر، مسحت حذائي بالتقرير البائس فاحتج حذائي. مسحت حذائي بالتقرير البائس فاحتج حذائي، وسخه التقرير وعاودني أني أسمع نوم الطفل. دخيلك يا الله يشب له وطن، فأنا عشت بلا وطن، وتقيض لي بين النهرين ترابا أرقد فيه قرير العين. نعم مولاي تراب.